السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الإخوان. واحد السيد تواصل معايا وعنده التقييدات هنا، شوفوا الصورة ديال ال permis ديالو. السلام عليكم خويا، كي داير؟ لاباس عليك؟ يعني كلشي مزيان خويا. انا عندي واحد العام ما كنشوفش بها داكشي باش زاد وبغيت نعرف هاد التقييدات على من كيهضروا. عافاك الا سمحتي ليا جاوبني على هاد السؤال، الله يجازيك بخير اخويا العزيز. كما كتشوفوا هذا ال permis ديالنا وهنا كاينين التقييدات. الفيديو اللي كنت درت الاخوان شرحت لكم هذوك التقييدات اللي تيكونوا هنايا، وكاين شي وحدين تيقول لك اخويا راك كتخربق ما عندنيش بشي هاد المعلومات. دابا بال preuve الاخوان، السيد تواصل معايا عنده التقييد هنايا 4201 4201. قال لي ما عرفتش شنو كتعني، انا مدوز ال permis في 2017 وقال لي راه ما عرفتش شنو كتعني. كما كتشوفوا الصورة هي راه عندكم الاخوان. هاد التقييدات اللي تيكونوا هنايا بالنسبة للدرك الملكي ولا الامن الوطني، ربما هاد الليستة هادي ما حافظيناش اولا ما عندهمش، وربما راه كاين شي حويجات الاخوان راه ماشي كلشي كيكون عارفهم بصراحه، فهمتي. السيد قال لي وقفوني ثلاثة ديال المرات في ال barrage، كيقلبوا تلقاو داك التقييد هنايا، تيقولوا لي واش عندك، واش خارجين لك نضاضر؟ تنقول لهم لا ما مخرجينش ليا النضاضر. صافي كيعطيوني ال permis ديالي كنمشي في حالي. المرة الاولى، المرة الثانيه، المرة الثالثه. قال لي ولكن اخويا راني خفت انني يوقفوني شي مرة شي وحدين ويزيروني على داك التقييد اللي عندي هنايا. عنده التقييد 4201. شنو كيعني هذاك التقييد؟ هو سولني بغى يعرف داك التقييد شنو كيعني. تيعني مراية عاكسه جانبيه مزدوجه، فهمتوا الاخوان؟ مراية عاكسه جانبيه مزدوجة بحال هذه الاخوان. المراية اللي عندك اخويا تما كتركب عليها واحد المراية اخرى عاكسه جانبيه مزدوجة. دابا نوريها لكم في الصورة الاخوان، هي هذه اللي كتشوفوا في الصورة كتركبها. غادي نقول لكم السيد شنو عنده. السيد المشكل اللي عنده شنو هو؟ هو عنده غا عوينه وحده، فهمتوا الاخوان؟ كيشوف بعين وعين ما عندوش، ما كيشوفش بها. هنا خرجوا ليه التقييد باش يدير ديك المراية العاكسه جانبيه. هذيك المراية العاكسه جانبيه شنو كتعني؟ كتعني ان زاوية الرؤية 360 درجه، يا اما كتركب الاخوان فوق المراية ديالك، اولا كتركب الوسط، وهي كتشد 360 درجه باش كتعطي واحد الزاوية ديال الرؤية واضحة الاخوان. وهاد التقييدات اللي قلت لكم الاخوان غادي نخلي لكم الليسته يعني في اول تعليق، وخليوا لي الراي ديالكم. واللي عنده هاد التقييد راه اغلبية ما عندوش، اللي ما كيعاني من حتى شي مشكل راه ما عندوش التقييد. ولكن الاخوان اللي عنده شي مشكل في العوينات، في الصحيحة، في شي حاجة، راه كيقيدوها ليه. نخليكم الليسته باش اي واحد الاخوان عنده شي تقييد هنا يمشي يريقلو، ما يمشي يطيح في شي مشكل مع الامن ولا يقيدوا لي شي مخالفة ولا يحجزوا لي على رخصه السياقه ولا شي حاجة. بارطاجيو هذا الفيديو مع الاخوة والاصدقاء. الى اللقاء.